7/7/2017 متوجهين في رحلة من موسكو إلى منغوليا، من روسيا إلى منغوليا لمدة أسبوع تقريبا، وعلى بركة الله. هنا أول أيامي في قطار سيبيريا الذي سيأخذني من موسكو إلى أولانباتور. يستغرق زمن الرحلة أسبوعا كاملا. أستيقظ كل يوم في 9 صباحا، لا شيء أفعله سوى التأمل والتحدث مع الغرباء والقراءة أحيانا. يعود تاريخ هذه السكك الحديدية لأكثر من 100 سنة، وتحديدا في عام 1916 ميلادية، أي في ذروة الحرب العالمية الأولى. منذ ذلك الحين كان الركاب ينتقلون من موسكو إلى الشرق الأقصى بمسافة تتجاوز 9300 كيلومتر، مشكلا بذلك أطول سكك حديدية في العالم. كان لدي ما يكفي من مؤونة كنت قد اشتريتها سابقا من موسكو. لم أكن أعلم أي شيء عن خدمات الطعام هنا. يقومون يوميا ببيع فطائر التفاح الشهية الساخنة. يمر القطار بمناظر متنوعة وجميلة. كل شيء كان هنا غريبا وجديدا وممتعا بالنسبة لي. كنت أتساءل كثيرا، كيف يمكنني قضاء بقية أيام الأخرى في هذا القطار؟ رافقني في غرفة المقصورة رجل من موسكو ينوي الذهاب إلى ميناء فلاديفوستوك في رحلة متصلة دون توقف. لم يكن هذا الرجل يتحدث اللغة الإنجليزية، ولم تكن لغة الروسية التي تعلمتها كافية لإجراء محادثات طويلة، إلا أنني استطعت إخباره عن اسمي وموطني وعن وجهتي النهائية وعن ما أنوي فعله. يتوقف القطار كل 4 أو 5 ساعات لمدة تتراوح من دقيقة واحدة إلى 25 دقيقة. هناك جدول يوضع في كل مقصورة يوضح هذا الجدول محطات التوقف وزمن التوقف عند كل محطة. هذا خط السير من موسكو إلى فلاديفوستوك. هنا عندنا من الشرق للغرب، وهنا عندنا من الغرب للشرق. هنا من فلاديفوستوك إلى موسكو، وهنا من موسكو إلى فلاديفوستوك. باللغة الروسية لكنها واضحة. فأنا باخذ الخط هذا من الغرب إلى الشرق. فهذا الخط كامل من محطة موسكو إلى محطة فلاديفوستوك ينتهي على مسافة تقريبا 9259. فأنا باخذ الخط طبعا الأولي من موسكو إلى بحيرة بايكال. بحيرة بايكال تكون المسافة 5153. راح أنزل عند بحيرة بايكال يومين، وبعدها باخذ قطار ثاني إلى منغوليا. فعندنا هنا فرق التوقيت. هنا فرق التوقيت يختلف كل ما مشينا شرق. أول شيء يكون متساوي التوقيت مع موسكو، بعدين بيزيد ساعة. فالآن اليوم الصباح احنا وقفنا عند مدينة تومين. هذه محطة تومين. كان الفارق 2 ساعة. الآن احنا واقفين عند محطة أمسك تونا تحركنا منها، والفارق الآن 3 ساعات. بعد قليل بيصير الفارق بيني وبين موسكو 4 ساعات. ومتوجهين إلين بكرة إن شاء الله. بكرة بنوصل هنا عند محطة مدينة إركوتسك اللي هي بحيرة بايكال. مضى الوقت سريعا حتى انتصفت الشمس التي كنت أتأملها من النافذة. أتوا لي بوجبة غداء أخبروني بأن سعرها مشمول ضمن سعر تذكرة القطار. قالوا لي بأنها لذيذة وشهية، ولا أظنها كذلك. يوجد في كل مقصورة بعض من المأكولات الخفيفة والتي يمكنك شراؤها من مضيفة القطار، كما يمكنك شراء بعض من المؤونة عند توقفك عند كل محطة للقطار. كما يوجد في كل مقصورة مياه ساخنة تستخدمها لصنع الشاي والقهوة والمعكرونة سريعة التحضير، وهو أكثر ما كنت أتناوله خلال إقامتي في القطار. هذه بعض السناكس. هنا عندنا فواكه مجففة وكاجو، سنيكرز، حبتين، حبة اليوم
طبقة حبتين أوفر. قطار فجأة راح وفجأة جاء. قهوة كوب سكر. وفي هنا تحت هذه بقالتي اندومي، واندومي ثاني، وكمان اندومي ثالث. وشاهي روسيا مميزة بالشاهي على بالتوت، ما أحب الشاي الأحمر عادي. وهذا حق طبقة. والحياة طيبة. هذا دفتر ملاحظاتي أكتب فيه كل الملاحظات. هذه كاميرتي. وهذا كتاب أكبر في الطريق، كتاب الوزير علي النعيمي من البادية للنفط. ولا يطيح. مخدتي هنا في الدرج، في موية وفي موز وكيك وفرشاة ومعجون. كنت أقضي معظم وقتي بالقراءة وكتابة المذكرات أحيانا، والكثير من التأمل. السفر في هذا القطار يتيح لك التفكير بالأشياء التي لا نستطيع التفكير بها عادة، وهو ما كنت أحتاجه كثيرا. بدأ اليوم الثاني وكان كل شيء قد أصبح عاديا بالنسبة لي. قضيت حتى الآن أكثر من 30 ساعة في القطار. إن القطار الذي أركبه حاليا هو أحدث قطار روسي تم صنعه، مريح إلى حد كبير ونظيف دائما. يوجد في معظم قطارات سيبيريا 3 أنواع من المقصورات. مقصورة الدرجة الثالثة، وهي أرخص أنواع المقصورات والمفضلة كثيرا للسياح الشباب. يجلس جميع الركاب مع بعضهم البعض في مقصورة واحدة دون حواجز، وهي فرصة جميلة للتحدث والتعارف مع الجميع، إلا أنه لا يوجد أي نوع من الخصوصية في هذه المقصورة. مقصورة الدرجة الثانية، وهي الأكثر شيوعا عند معظم السياح، تحتوي الغرفة الواحدة على 4 أسرة، وهي مناسبة للأسرة الصغيرة ولعموم الشباب. هذه الغرفة رقم 9 فيها 4 أسرة. هذا اللي فوق 1 2 3 4. هذا السرير رقم 9. هنا نقدر نفتح كيف هذه، فينزل ويتحول إلى سرير. هذه أغطيتي مخدة. وهنا في حط درج الكتب، كمان درج ثاني حط فيه سجادة الصلاة. وهنا كمان تحط فيه بعض الأغراض. أنا حاط معجون وفرشة. في إذاعة راديو، مصباح للقراءة. وتحت وهنا في فيش الكهرب نشوفها 220. ونافذة جيدة. ممنوع التدخين طبعا. والدور العلوي فيه هنا شاشة، وفيه درج فوق نقدر نحط فيها الشنط، علاقة ملابس، ومرآة ومحدثكم. والدور العلوي فيه نفس السفلي كمان، لو نرفع هذا بنلاقي فيها أدراج زي هنا. أما هالتلفزيون ما شغلناه فما أعرف إيش فيه بصراحة. هذه 4 أشخاص الدرجة الثانية، وفي درجة أولى كمان، وفي درجة ثالثة. الدرجة الثالثة من 3 أدوار فيها 6 أشخاص. فالآن بالغرفة في شخصين، أنا وواحد روسي، وهذول باقيات فاضية، ما في أحد هنا. وتحت أنا حاط أغراضي
هذه شنطتي الأولى وهذه شنطتي الثانية، وهنا فاضي ما في حد. أما مقصورة الدرجة الأولى فهي مشابهة تماما لمقصورة الدرجة الثانية، إلا أنها تحتوي على سريرين 2 فقط مع القليل من الخدمات الإضافية المجانية. لكل مقصورة مضيفة واحدة تقوم بأعمال الخدمة وتلبية الاحتياجات. يحافظ على نظافة المقصورة وكنيسها عدة مرات في اليوم، كما يتم تنظيف درات المياه كل ساعة. يوجد في كل قطار مقصورة واحدة لتقديم خدمات الطعام. لم أجد طعامهم شهيا بالنسبة لي، لكنه يفي بالغرض إلى حد كبير. Давайте я ему хорошую сделаю. Да, у меня есть такой, не надо. Я вот такой-то думаю, если взять, что ли, еще кому-то в подарок. Возьмите, цены недорогие. Что ты фотоешь? Фотоешь? Я сейчас на первом. Уважаемые пассажиры, продолжайте посадку в группу поезд номер 2 Россия, Ташкент. Блины. Блинчики сладенькие. Очищенная кедровая серая. Блинчики сладенькие. Что-то все поели. Baby fish. Драники с мясом. Котлета и картошка. Рыбка, курочка. مضى حتى الآن 5 أيام منذ أن غادرت موسكو. وصلت إلى مدينة تدعى إيركوتسك تقع في جنوب سيبيريا، وهي شهيرة ببحيرة تسمى بيكال، أكبر بحيرة عذبة في العالم، وهي محطة توقف للكثير من المسافرين.
نزلت لأول مرة من القطار. كانت تلك المرة الأولى التي أرى بها أشعة الشمس بشكل مباشر. كنت أحس بسعادة كبيرة وأنا أرى أشعة الشمس الصفراء الباردة تتسلل إلى جسدي. كنت قد حرمت من الحركة والمشي لمسافات طويلة لعدة أيام. آثرت المشي لوقت طويل حتى وصلت إلى وسط المدينة. كلها ساعات قليلة حتى أعود مرة أخرى إلى القطار، ولن أتوجل منه إلا في منغوليا. هنا محطة قطار إيركوتسك. أكمل رحلتي مرة أخرى باتجاه الحدود البرية مع دولة منغوليا. يوم ونصف حتى نصل إلى الحدود. لم يكن إكمال المهمة أمرا شاقا بالنسبة لي. كانت مقصورات القطار تتناقص شيئا فشيئا إلى أن تبقت مقصورة واحدة. كل من فيها يريد الذهاب إلى منغوليا، ولأنها وحيدة فقد أسميتها بالمقصورة اليتيمة. وصلنا إلى الحدود الروسية. توقفنا في النقطة الحدودية لمدة ساعتين حتى تتم إجراءات الصيانة اللازمة للقطار. ننهي خلالها إجراءات الخروج من روسيا. تحرك القطار بعد ذلك إلى منغوليا. توقف القطار عند النقطة الحدودية لدقائق معدودة. ركب معنا في المقصورة أفراد من حرس الحدود لدولة منغوليا. رأيت أفراد الجيش المنغولي يرفعون لنا التحية. توقفنا في الجمارك المنغولية ولم يسمحوا لنا النزول من القطار. أتممنا إجراءات الدخول إلى منغوليا بسهولة تامة، ومن ثم توجهنا إلى المحطة الأولى. وصلنا إلى محطة تدعى سوخ باتار. هنا تركنا سائق القطار الذي قد أوصلنا من روسيا، فيما ظلت المضيفة التي سافرت معنا من موسكو إلى هنا وحيدة، وهي ما زالت تحمل مهمة إيصالنا إلى العاصمة المنغولية بسلام. تم فصل عربة سائق القطار عن المقصورة اليتيمة، وأصبحت المقصورة وحيدة تنتظر قطارا منغوليا طويلا يأتي من وسط منغوليا. حضر القطار التابع لمنغوليا. إنه أخضر اللون، بسيط ومتواضع جدا. تم إلحاق مقصورتنا اليتيمة في مؤخرة بقية المقصورات المنغولية الأخرى. أمامي الآن ليلة أخيرة قبل أن أصل إلى أولانباتور العاصمة. صحوت من نومي في 4 فجرا. أتأمل كل شيء. أستذكر كيف بدأت هذه الرحلة من موسكو قبل 7 أيام. إنها أطول رحلة قطعتها بالقطار في حياتي، من أقصى غرب روسيا إلى هنا في وسط منغوليا. هنا أولانباتور عاصمة منغوليا، حيث الوصول توجس كبير مصحوب بآمال قوية يتخللها سعادة عامرة باجتياز هذه الرحلة الطويلة. يوجد 4 مسارات لقطار سيبيريا يمر من خلالها على أكثر من 70 محطة للقطار. المسار الأول من موسكو إلى فلاديفوستوك، وهو أطول مسار مقارنة ببقية المسارات الروسية الأخرى. طوله 9259 كيلومتر. تحتاج 7 أيام كي تصل إلى وجهتك النهائية، ميناء فلاديفوستوك. المسار الثاني من موسكو إلى أولانباتور عاصمة منغوليا. طوله 6269 كيلومتر. تحتاج 6 أيام للوصول إلى منغوليا. أما المسار الثالث فهو من موسكو إلى بكين، وهو يتفرع إلى مسارين 2. الأول وهو الوصول إلى بكين مرورا بمنغوليا. طول هذا المسار 7620 كيلومتر. والمسار الثاني وهو الوصول إلى بكين مرورا بمنطقة تسمى منشوريا. طوله 8900
986 كيلومتر، وفي كل المسارين تحتاج حوالي 7 أيام للوصول إلى وجهتك. بإمكانك اختيار أي من هذه المسارات وبأي اتجاه تريد، مع العلم أن القطار يتوقف في محطات مجدولة وبأوقات متفاوتة حسب المحطة المتوقف بها. أما إن كنت تريد التوقف في بعض المدن الرئيسية لزيارتها فيجب عليك شراء كل تذكرة على حدة. يتم اختيار طاقم من الموظفين الأكثر مهنية لهذه الرحلات الشاقة، يخضعون لتدريبات روتينية قبل كل رحلة، ولا يسمحون بمن يواجه مشاكل صحية بالعمل، فهم يغيبون قرابة الأسبوعين كاملين عن منازلهم وأسرهم. كنت قد جربت سابقا القطارات الأوروبية والصينية قبل أن أسكن في هذا القطار السيبيري، لكل قطار محاسنه، إلا أن لقطار سيبيريا تجارب فريدة وعظيمة رأيتها لأول مرة في حياتي.